فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يا صباح الخير، يا صباح الفل والياسمين. كيفكم صباحي؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. انتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، واخيرا الفيديو المنتظر، واخيرا وصلوا غراضي. صراحة هالكم شهر هدلون لاحظت انه غراضي غاليين عليكم مثل ما غاليين علي. اكتر سؤال انسألت يا بهالكم شهر انه وين اغراضك؟ امتى حيجوا غراضك؟ كتير مشتاقين لغراضك. فالحمد لله وصلوا غراضي. رح احكي لكم كل شي، كل التفاصيل عن الشحن وقد إيه بيكلف وهالأمور. وانتوا كمان اكتبوا لي تحت بالتعليقات أسئلة إذا كنت نسيت شي. هلا هون قبل بيوم كتب هون طبعا عم أول شغلة أخدتها من الكونتينر هو الميزان. طلع وزني 65. ما بعرف إذا البلاطة مايلة مرتفعة، ما بعرف، لسه ما شفته مرة تانية، لازم جربه بغير أماكن. بس يعني أنا هيك أصلا وزني 65 64، وقت بنحف كتير بصير 61. المهم وين كنا؟ الكونتينر كان بمينا اسكندرية. قبل بيوم اتصلوا فينا قالوا لنا انه رح يطلع على مدينتي. طبعا اعطيناهم العنوان وكل شيء وهي الامور. المهم لازم نروح الصبح الساعة 8 على البوابة تبع مدينتي، لانه ما ممنوع يدخل شيء الا بموافقة صاحب العلاقة. فرحنا واعطيناهم الموافقة. طبعا انا رحت مع زوجي، قلت له مستحيل فوت علي هي اللحظة. الكونتينر هيك بيبقى كمان مسكر، بيقفل، ممنوع حدا يفتحه، بكسروه كسر يعني. فمثل ما شفتوا أول ما صفوا الكونتينر جنب البيت صاروا يعملوه بال ما بعرف شو اسمها هي، بينسة كبيرة، صاروا يكسروه لحتى انفتح الباب. طبعا أول ما فتحنا الباب كانت بسكليتي بالواجهة. أكتر شي، أكتر غرض كنت مشتاقة له هو البسكليت، لأنه أكتر شي بحبه وقت أكون متضايقة، عندي طاقة سلبية يعني بوقت بركب فيها هيك بنسى حالي، بنسى العالم، بنسى مشاكلي. فأكتر شي كنت مشتهية إنه يوصل هو بسكليتي. فما عدت يعني حسنت إني قاوم فورا. قلت له لزوجي أنا رح أترككم تنقلوا الأغراض وحأنزل شوي أعمل فتلة هيك صغيرة. حتى أولادي كانوا راكبين بسكليتاتهم. عن جد كتير حلوة، شعور كتير حلو إنه هيك تذكرت أيام زمان وقت كنت بتركيا وأركب وهيك. فعن جد الحمد لله يعني وصلوا غراضي. في شغلات هلا يعني طبعا رح لكم كل شيء. في شغلات وصلت سليمة، في شغلات لا. تقريبا يعني 5% هن الأضرار. أوكي، يعني ما بينحكوا فيهم. هذا الكولر تبع المي الخزان تبعه من تحت، فما بعرف صار له فترة يعني 4 شهور ماله شغال. ما بعرف كيف بدي نطفه، يعني شفت هيك ما في براغي من تحت، كيف بدي فكه، كيف بدي نطفه من جوا ما بعرف. يا ريت اللي عنده خبرة تكتب لي تحت بالتعليق كيف نطفه. عم فكر اني احط خزان مي وصير هيك
خلي المي من الحنفيات تنزل، هيك بصير في جريان يعني وبينضف. فما بعرف إذا عندكم فكرة تانية خبروني. طبعا ما عندي يعني صبر، صرت هيك افتح كرتونة من فوق هيك شوف شو دون الأغراض، لأني نسيانة، بتعرفوا نسيانة أغراضي صار لي 4 شهور يعني ضابطتهم وماشية. هلا أنا أغراضي طلعوا قبل العيد تقريبا بيومين 3. وقفوا بمينا مرسين طول فترة العيد لأنه في عطلة، وقفوا هنيك. وقت خلصت العطلة، هي تقريبا العطلة شي أسبوع 10 أيام، وقت خلصت العطلة فانطلقت بالبحر. بالبحر بتضللها شي 5 أيام، بعدين بتوصل على مينا اسكندرية. هونيك بقى ببلش التفتيش، وببلشوا يفوتوا هيك على الأشعة ويفتشوا وكذا وهيك، والأمور هي توقيع وجمارك وقصة يعني فايتة ببعضها. شو صار هونيك كمان بمينا مصر؟ بمينا اسكندرية صار عطلة كمان، عطلة شي 5 أيام. شو بيسموها هي شم النسيم. فعطلوا كل شي، كل الدوائر الحكومية كمان استنينا. فمشان هيك طولوا، يعني تقريبا أنا أخذ معي شهر. بس لو ما في عطل، لو ما في عطلة العيد وهيك، كان 15 يوم وبيطلعوا. الشي الوحيد يلي هلأ شفته مكسور هو هي الزبدية، هي زبدية شوربة، يعني بحط فيها شوربة فكانت مكسورة. ما كتير يعني زعلت، لأنه عم بفتح شغلات تانية عم شوفهم سليمين، ففي شي بيعوض شي، عرفتوا. لهلأ بس هي المكسورة، وفي شغلات تانية هلا بقولكم عليها فيديوهات تانية، بس مثل ما قلت لكم يعني 5% الشغلات الضرر يعني. هلا مو كل الأشياء فتحوها وفتشوها، في أشياء اجت مثل ما هي مسكرة لسه، ما لها مفتوحة أبدا. وفي أشياء لا، يعني الكرتونة مهرية من كتر التفتيش. هون غرفة النوم حطوها بغرفتي. هلا لكم الصراحة، أنا غرفة النوم تبعي وغرفة النوم تبع الأولاد وغرفة القعدة مو كتير كنت متعطلة عليهم يعني. وأنا ما شحنت أغراضي مشان هالغرف، لأنه ممكن اشتري شغلات تانية أجدد وأحلى. أنا شحنت أغراضي مشان أغراض المطبخ، أدوات كهربائية اللي عندي كتير كتار. يعني ما بينسخى فيهم الصراحة. فطلعوا غرف النوم وغرفة القعدة وغرفة ولادي بمعية الكهربائيات وأغراض المطبخ. هلأ أنا صراحة يعني دفعت جمارك منيح ومبلغ منيح. ليه؟ لأن عندي كهربائيات كتير عليهم جمرك. زوجي كمان مطلع كاميرات مراقبة كانوا بالمحلات عنده كمان، هي يعني عليها جمرك منيح. كمان في قرايبين زوجي مطلعين معنا أغراض، طلعوا معنا أغراض يعني هيك كم كرتونة، حتى كانوا بدهم يطلعوا براد وغسالة بس ما وسع الكونتينر. أنا أخذت 20 قدم الكونتينر، في لسه 40 قدم، يعني وسعوا أغراضي بالغصب. وهن طلعوا معنا كم غرض، بس يعني آخر شي بدهم يطلعوا براد وغسالة، إنه الكونتينر دوبه تسكر الباب. فهن شو مطلعين كمان؟ مطلعين موبايلات، 5 موبايلات قديمين يعني نوكيا سامسونج كذا. فوقت فات بالتفتيش قال انه معكم موبايلات، ونحن ما كاتبين على الورقة موبايلات. فهي يعني هي كمان انه قال لي زوجي انه معك موبايلات؟ لو لا، سأل قرايبينه طلعوا انه ايه. بقى هذا الشي كمان خلوه يفتشوا الأغراض أكتر. كمان راوترات كمان ممنوع إنه نطلع. هن كمان مطلعين قرايبين زوجي راوترات، فكمان ما مكتوبة على الورقة، كمان هيك فتشوا الكراتين أكتر. هدول الموبايلات والراوترات راحوا يعني أتلفوهم، عرفتوا.
فيعني كان أمور الشحن تبعي ميسرة من مكان ومعصلجة من مكان، بس الحمد لله يعني فوق كل الشغلات اللي أنا جايبتها والكهربائيات وهي القصص، بس حسيتها إنه يعني بفضل الله هيك الله يسر لي إياها. ايه بس انه دفعنا منيح. هلا انتوا هتقولوا لي قد ايه دفعتي؟ ما فيني لكم انه انا اللي دفعته انتوا ممكن تدفعوا، كل واحد على حسب اغراضه. انا بعترف انه انا اغراضي كتار كتير وكهربائياتي كتار لهيك دفعت. اما انتو ممكن اذا اغراضكم اغراض عاديين، يعني بيت، براد، غسالة، جلاية، كهربائيات شغلة شغلتين ثلاثة، ما بتدفعوا مثلي. هلا انا الدفعي اللي دفعته بتقولوا لي انه مو كان اوفر لك لو بعتي اغراضك واشتريتي من اول وجديد بمصر؟ لا، مو كان اوفر لي، لانه انا الدفع اللي دفعته يعني ما بيجيبوا لي كم غرض من الأغراض اللي أنا عندي إياهم، لأنه كل إنسان بيعرف شو شاري وقديه دافع وقديه مكلفه. فأنتوا على حسب غراضكم بدكم تدفعوا. اطوي الثياب تبعاتهم لحال، ثياب محمد لحال، وثيابي لحال، ثياب هتقولوا لي شو عم تعملي هون؟ هلا شوفوا، اول يوم صورت لكم وقت نقلوا الغراض لفوق على البيت، وبعدين بهذا اليوم اجا زوجي جاب ناس ركبوا لي غرف النوم، غرفة النوم تبعي تبع الاولاد. انا بهذا اليوم ما سويت شيء. تاني يوم هون عم صوركم تاني يوم شو عملت. صراحة كانت الامور كلها فايتة ببعضها. بالجمارك مفتشين الاغراض، حاطين لي الاغراض، اغراض هي الكرتونة لهون وهون، هي الكرتونة التانية لهون، كمان أغراض قرايبين زوجي كمان حاطينهم مع أغراضي. فالأمور كانت مخبصة ببعضها. فشو عملت؟ قلت بسم الله. طول ما عم بشتغل عم أقول لا حول ولا قوة إلا بالله لحتى الله يبعث لي ملائكة تساعدني. وفعلا يعني كنت عم بشتغل أنا ومبسوطة. ما حسيت بالوقت. شو عملت لحتى يكون الأمور سهلة؟ لأنتوا شفتوا بالفيديوهات وقت كنت بتركيا كيف غلفت الأغراض لحتى ما تتكسر. صرت حط الثياب بقلب الكهربائيات او التحف. فهلا هون شو عملت؟ صار التحف مع الكهربائيات مع الازاز كلياته بقلب بعضه. جبت اول شغله صرت افصل. هلا هون فت على غرف الاولاد. اول شي بدي امن على الاولاد، يعني انه يكون غرفهم تمام ونظيفة مشان يقعدوا فيها يلعبوا فيها يناموا هيك يرتاحوا. فاول شغله فت على غرفه ابني الصغير تيم. فتحت الغزانة. بقلب الغزانة هن ما فاكين كانوا الغزانة، حاطين بقلب الرفوف كمان علب وكراتين وغراض وتياب وهيك. فصرت قمت كل الكراتين يلي بالغزانة، وصرت شيل الأواعي التياب صرت حطهم على جنب. شو في تحف، شو في إزاز، شو في شغلات بقلبهم، صرت قيمهم حطهم بكرتونة تانية منفصلة. فصرت أفصل الأواعي التياب عن التحف والصحون، هالقصص هي بتتكسر، عرفتوا. بعدين كمان صرت افصل الثياب الشتوية حطيتها هيك على جنب، والثياب الصيفية طبعا هلا الصيف نحن بدنا الصيفي. ف يعني مشان الامور هيك كلها تكون اسهل علي. ف هلا هون هبلش بثياب ابني الصغير تاني بما انه انا بغرفته. صرت هيك اطويله اغراضه كمان. هن الصراحة الثياب مجعلكين في قمصان مجعلكة كلياته. قلت هلا بعدين مو وقتها انه اقعد اكوي وصبت وهيك. هلا خليني اشوف رتب كل شي بمحله، بعدين بس استقر هون بقى بشوف شو بدي اعمل، شو اللي بده كوي، شو اللي بده كذا. هون يعني اللي اعطيتني اياهم كلهم لإلها، هدول كلهم شورتات ما. كذا اخر تحملها.
هون متل ما شايفين قمصان تايم، حتى في شغلات صغيرة عليه كمان ما في وقت قله تعقيس وشوف شو صغيرة عليك وكذا، لا ما في وقت. صرت أعلق هيك بس إنه بدي رتب. أنا حدا ما بحسن شوف كركبة، بحب إنه يكون كل شي حواليه مرتب لحتى أقدر أفكر ويعني هيك زبط الأمور. فمثل ما شايفين دول كراتين كلياتهم شغلات ما فيها تياب، التياب فصلتهم على جنب، ودول الأغراض هن يعني تحف، صحون، صحون، كاسات، هالقصصي. هلا هون اول شي غرفة تيم، بعد ما حطيت له تيابه، طبعا لسه في تياب تانيات، لسه في كراتين برا كلها تياب، بس هون اول شي قمت له الاغراض اللي كانت بقلب غزانته، ورتبت له هيك الغرفة، حطيت له شرشف، حطيت له مسبال. هلا هون بساوي الارض، بكنسها، بمسحها مشان الاولاد يفوتوا لجوا ويقعدوا هيك يلعبوا على رواق. هلا هون اللي عملته المكنسة اللاسلكية شحنتها، وكمان هي الممسحة اللي بتدور يلي على الشحن كمان شحنتها. انا وقت ضبيتهم بتركيا حطيتهم بكرتونة وحدة، وكمان حاطة الشواحن بقلبهم منشان ما يضيعوا. فالحمد لله وقت فتحت الكرتونة اخدت المكنسة اللاسلكية حطيتها بالشحن، وكمان هي الممسح حطيتها بالشحن. عن جد كتير ظراف. صار لي 4 شهور عم بقعد ببيوت المكانس تبعاتهم خربانة، وعم ساوي بالمقشة. والله يعني عن جد المكنسة غير شكل، خاصة هون بمصر في تراب كتير. يعني وقت بتقشي بالمقشة التراب عم يطير لمكان تاني. قد ما نظفتي مو مثل المكنسة. هون الحمد لله خلصت من هي الغرفة للولاد، فوتوا لجوا عودوا العبوا. انا رح اساوي الغرفة التانية، هي الغرفة التانية تبع محمد الكبير. هلا الصراحة الغرف من وقت كنت بتركيا أنا كنت بدي بدلهم إياهم، أجيب لهم مكتب، أجيب لهم شغلات يعني هيك أكبر. بس لإلكم الصراحة أولادي لسه عم يخربوا، يعني بكسروا كتير. بجيب لهم الغرض بخربوه بكسروه، فإنه قلت حرام أجيب لهم يعني غرف نوم هيك جديدة. طبعا غرفة النوم اللي حتشتروا لهم إياها هيك يعني حتروح معهم يعني لحتى يصيروا شباب، ما حتضلوا تغيروا يعني. فانه هلا لسه عم يخربوا، قلت خلص خليهم هلا بهاي، بعدين بس يكبروا اكتر ويوعوا اكتر ويفهموا ويحافظوا على اغراضهم بجيب لهم فصلهم غرف نوم الى مكتب وهالقصص هي لاعمارهم يعني. هلا هدول مناح. هلا هون خلصت غرفة الأولاد، أمنت عليهم، فبلشت بغرفة القعدة. الأغراض فايتة ببعضها، تياب مع حرامات مع صناديق مع كل شي بتتوقعوه بغرفة القعدة. يلي عملته انه فتحت الصندوق تبع غرفة النوم تبعي، كنست الصندوق وبعدين هلأ بمسحه. قلت لحط الحرامات بقلب الصندوق، كمان حطيت علب حطيت فيها تياب شتوية كمان فصلتهم. قلت لحطهم بالصندوق من دون ما، صراحة أنا جايبة أكياس كبيرة لحتى غلف فيها الحرامات والثياب الشتوية. يعني دائما أنا بالصيف بالشتاء بحطهم بقلب أكياس النايلون اللي بينسحب الهواء منهم، هن خربانين بس إنه بلاقيهم ظراف وسماك ما بفوتوا غبرة. بس ما لقيتهم يعني ضمن هالعجقة هي ما لقيتهم، فقلت هلأ حاليا رح أحط الحرامات مثل ما هن من دون تغليف، وبعدين بس لاقي هالأكياس برد بضب هالشتوي بقلبهم وبخزنهم. هون طبعا يعني استراحة محارب بعد هالشغل. زوجي جايب شاورما، أكلت هيك سندويشة وأنا عم فكر وعم بطلع بهالغرفة القعدة كيف بدها تنضب. وبس مثل ما قلت لكم عن جد كل شي بصير شوي شوي، خطوة خطوة، ما بتلاقوا إلا تركنتوا وصار كل شي يعني كل شي مضبوب حواليكم. صرت أحمل كرتونة كرتونة مثل ما شايفين وطلع
شوفي بقلبها إزاز وصحون حطّن على جنب، وشيل ال الشتوي والتياب حطّن على جنب، يعني بدي أفصل التياب عن الإزاز. أنا عم ضبضب واشتغل ما لقيت غير ندق الباب وصلوني هدول البيجامات من صبية كتير مزوقة عندها صفحة على الفيسبوك بتعرض بيجامات كتير حلوة بأسعار معقولة بتوصل لكل أنحاء مصر. رح أحطلكم الرقم تبعها ورابط الفيسبوك تبعها بأول تعليق بصندوق الوصف لحتى تروحوا تتفرجوا على الأشياء اللي بتعرضها، واكتبولها إنه أنتم من طرف عالم ريمي. هلا شوفوا أول بيجامة هيك بتيجي 3 قطع، الكنزة أورانج وفوق منها كيمونو هيك صاير لونه فيروزي وأورانج. الصراحة التصوير والصورة يعني ما عاطيته حقه، على الواقع أحلى اللون. وبيجي معها بنطلون. البيجامة التانية كمان 3 قطع صاير لونها أسود وهيك بيج، مخططة كتير حلوة. أنا بعشق الدانتيل، يعني كل قطعة هيك متخلة دانتيل كتير بحبها وبحسها هيك عطت نعومة وعطت هيك رقة ورقي. فهدلون كلياتهم فيهم دانتيل أنا كتير بحب يعني هي الشغلات والتفاصيل الصغيرة. هلا هي تالت قطعة هو قميص نوم وفوق منه الكيمينو كمان كتير حلو لونه كتير هيك ناعم وهادي. بهذا اليوم ضبيت تقريبا ربع الأغراض، يعني هيك أنجزت إنجاز منيح يعني. طبعا لسه في أغراض تانيين، اكتبولي تحت بالتعليق إذا بدكم هيك بالتفصيل صورلكم ولا أختصرلكم اختصار. اكتبولي تحت بالتعليق شو كمان في أسئلة حابين تسألوني إياها. لهون بيكون انتهى الفيديو تبعي اليوم، بتمنى يكون عجبكم. إذا حبيتوا ما تستعملوا لي لايك تشتركوا بالقناة، بحبكم كتير، سلام.